ما عنديش بنتي. عندك بنتك واسمها ايمان. وهذا كامل خبرش الحاج عيسى، ما نقدروش نقولوا له راك غلط. عمك عيسى يحب يدير غير رايه. بابا كدا يحكم في كلش. حاج عيسى يزعف وزعف واعر. دالي بنتي وبهدلني ما بين الناس. ماما انا حنتوحشك. هذا باش الحب بيناتنا ما فيهش la fuite. كنت تسمع غير صوتك وتشوف غير روحك. ما يهمني فاميليا ني والو، خبيت. ولاد خويا. وشوف باباك اللي كان يحق اختو اللي مرمده ومريضه، واحد ما سمع بها. Bye bye. الطريق هذه اللي راكي فيها، la fin تاعها مش حتعجبك. تحب تهضر معاه يجبد موس ويضربك به. وانت سيد رجال. صبرت صبرت لميمة ويما، ما صبت دوايا يا ربي، واه ما صبت دوايا، رقد في فراشي دمعة جرايا يا ربي واه. صبرت صبرت لمي ما يناه صبر دوايا.